وصفة طبيعية مجربة 1000%، وصفة خيالية لنفخ الخدود بسرعة خيالية. من أول استعمال تخلصي من نحافة الوجه، والنتيجة مضمونة 1000%. طريقة لتسمين الوجه، اليدين والخدين وغيرها من الأماكن التي تعانين معها من مشكل النحافة، خاصة النحافة المفرطة. وصفة مجربة 1000%، تعتبر كبوتوكس طبيعي منزلي، والأهم أن عندها فوائد كتيرة وكبيرة اللي غادي تنفعك وتفيدك. نتمنى أنك تتابعي معايا هاد جوج ديال الوصفات وتجربيهم، لأنهم فعلا سحريين وغادي يعجبوك، وأنا متأكدة أنك غادي تولي مداومة عليهم. نبداو على بركة الله. بسم الله على بركة الله. نبداو الحلقة ديالنا. فوائد، معلومات مع النبتة السحرية أو العشبة السحرية، مكون سحري لكي تعتبر من أقدم النباتات اللي عرفها الإنسان. أهميته كثيرة، خواص العلاجية فريدة، وكذلك تستعملت في عدة وصفات، من بينها وصفات إرجاع الشباب والنضارة، وكذلك إبراز العضلات. بالنسبة لهذه الوصفة ديال إبراز العضلات وكذلك تقوية الأعصاب، غادي تلقاوها موجودة أو محطوطة اليوم في قناة ميمتي العزيزة، اللي نتمنى أنكم تمشيو وتشوفوها، وأكيد تجربوها، لأنها كتخلص الجسم من السموم، كتنظف لنا الكبد، وفي نفس الوقت هذيك الوصفة كتردنا، كتعطيه طاقة وحيوية بالنسبة للناس اللي كيكونوا كيف ما تنقولوا رياضيين. مكوننا غني بالفيتامينات والمعادن، وفي نفس الوقت كيأخر علامات تقدم السن داخليا وخارجيا. تعطيك بشرة مشرقة وخدود ممتلئة، وأكيد تعتبر كأحسن ماسك بالنسبة للناس اللي تعانيو من مشكل ديال النحافة أو لا الضعف. ما نسوش كذلك بأنه جد أو المكون ديالنا جد مفيد، وكتعتبر ذهب أحمر. كيتسمى بالذهب الأحمر لأنه كيعمل على تحسين مشاكل الجهاز الهضمي. وهذه معلومات بين قوسين باش هكا تعرفوا اشنو مناسب ليكم واشنو ما مناسبش. كيحسن لنا مشاكل الجهاز الهضمي، كيعالج لنا اضطرابات ديال المعده والامساك والالتهابات، وكيحسن لنا وظائف الجهاز الهضمي، كيخلصنا من مشكل ديال التهابات القولون، وكيحمي كذلك مرضى القلب من الازمات والنوبات القلبيه اللي كيتعرضوا لها نظرا لاحتوائها على خصائص مفيدة لصحة القلب. وهنا كيف كتشوفوا معايا مكونات بسيطة اللي غادي نستعملوا في هذه الحلقة. وبين قوسين نبغي نقول لكم ان الناس اللي كيعانيو من مشكل ديال النحافه اولا ضعف وجههم، نتمنى انهم ياكلوا اشياء اللي كتكون غنيه بلي كالوري، وكذلك تكون غنيه شويه بالسكريات، لكن من الافضل ناخذوا سكريات طبيعيه بحال الزبيب، وكذلك حتى بالنسبه للخضر اللي او للفواكه اللي هكا كتحاول انها تعطينا طاقه للجسم اكثر، لان في الجسم ديالكم كتكونوا كتحرقوا او الجسم ديالكم كيحرق كميه كثيره. وهنيئا لكم بهاد الخاصيه. هادشي علاش غادي نقول لكم حاولوا انكم تاكلوا بحال الموز او ما يسمى بالبنان، الزبيب، كذلك التمر والشريحه او لا تين. حاولوا ما امكن انكم تناولوا كل مساء واحد الخلطه ديال البطاطس اللي مخلطه مطحونه ومخلطه بالحليب بودره اولا بالحليب اللي كيكون غبره. وحاولوا ما امكن انكم ترتاحوا شويه، وبارك عليكم من الشقاء.
وهنايا نبغي نفتح واحد القوس اخر نزيدوه على دوك القوس اللي فتحنا مع هذوك القوسين. نقول لكم انتظرونا في الحلقه القادمه. اللي كنتو كتعانيو من مشكل ديال لي فيرجيتور في الكرش، الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال الخطوط البيضاء، الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال السيلوليت، لانها فعلا مجربه هاد الوصفه اللي غادي نتقاسموا معكم في الحلقه القادمه. غير هي واش غادي تكون هنايا ولا في قناه وصفات الجمال الطبيعي مع خنيفسه ودخنيفسه، باقين ما عرفناش. المهم وحده في القنوات اما ويد خنيفسه ولا ام عبد المغيث غادي نحط لكم فيها الوصفه هذه. عرفتي راه كتبيض لي تخاص، كتحيد لي تخاص ديال الحبوب ديال لي فيرجيتور، ديك الخطوط الحمراء اللي كيبقاو في الكرش الا ضعفيتو او لا الا غلظيتو. واكيد غادي نعطيكم حتى الاسباب اللي ممكن انكم تجتنبوهم باش ما توقعوش في هاد المشكل. وصفه اللي فريمون رائعه، خاصكم غير تكونوا معنا وما تفلتوهاش. وحصريا على قناتنا، قناه حلويات ام عبد المغيث. ايوا رجعوا لنفخ الخدود وتسمين اماكن الجسم. بارك علينا من الاحتيت او الاشهارات. الفيديوهات القادمه نتسناوهم شويه. وهنايا بالنسبه للوصفه او للمكون اللي غادي نحتاجو، عندنا الحليب. ممكن اننا نديرو الحليب اللي كامل الدسم، وممكن اننا نديرو كيف ما تنقولوا لا كريم فريش على حسب النوع ديال البشره ديالكم. الا كانت عندكم البشره ناشفه فيها التجاعيد ديروا لا كريم فريش باش هكا تغديها وفي نفس الوقت ديال ترطب لينا البشره. خاصه الا كنتو غادي ديروا هذا الماسك في هذا في الفتره اللي كتكون فيها كيكون فيها الشمس حاره او لا كيكون فيها داك التبروري او لا هذاك البرد اللي كيكون كتير، يعني كتكون تغيرات مناخيه اللي كبيره او لا كثيره. غادي ناخذوا معها كذلك ملعقه كبيره عامره ديال الحلبه اللي غادي تتخاد وغادا طحن، ونضيف معها ملعقه صغيره ديال ماء الورد. نخلط هاد المكونات جيدا كيف كتشوفوا معايا، على شرط بالنسبه الحليب كيف ما تنقولوا خصو يكون كامل دسم، وكنعاودوا ناكدوا عليها. من بعد ما غادي تخلطيه مزيان هاد المكونات غادي نديرهم في واحد الزلافه اولا في واحد الاناء. وما نساوش بان راه كاينين وصفات كثيره حتى بالنسبه الناس اللي كتكون عندهم هاد الوصفه غتنفعك حتى الا كانت عندك مشكل ديال الكزيمه اللي كتكون في الوجه اولا هذيك القشره اللي كتكون في الوجه وحب الشباب، راه غادي تنفعك. لكن بالنسبه الا كان عندك مشكل ديال حب الشباب غادي تقتصري غير على الحلبه وما ورد، ما غاديش تضيفي باقي المكونات. انها فعلا راه كتنشف تماما هذاك الحبوب ديال حب الشباب. والا كنتم محتاجين هذا النوع ديال الوصفات ان شاء الله باذن الله في الحلقات القادمه نوضعوه لكم ونحطوه لكم في القناه. هنا من بعد ما غادي نخلطو غادي نوضعو الماسك على الوجه ديالنا، نخليوه حتى ينشف تماما. ومن بعد ما تينشف تماما او كتدخلي بحركات دائريه في البشره ديال الوجه ديالك كتغسليه. غير هي ما غاديش نستعملوا الماء سخون، غنستعملوا الماء اللي غادي يكون بارد. بالنسبه للوصفه الثانيه غادي نحتاجوا فيها صفار ديال البيضه كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نخلطها مزيان مع ملعقه كبيره ديال الحلبه اللي غادي تكون بلديه واللي غادي تكون كيف ما تنقولوا دايره مطحونه على اليد. ما تجيبيش اللي كتكون مطحونه على برا لانها كتكون بعض المرات مخلطه غير بالفورص والملون الاصفر. من الافضل انك ديري بحال الناس ديال بكري كانوا كيجيبوا الحلبه كيشمشوها مزيان في السطح اولا في الشرجم، ومن بعد كيطحنوها مزيان. ومن بعد يا لاله نخلطوا المكونات كاملين كيف كتشوفي معايا. من بعد ما نغربلوها اكيد غادي نضيفوا ملعقه
صغيرة من الحليب، فوالا كيف كتشوفوا. غنضيفوا ملعقة صغيرة كذلك من ماء الورد. وبالنسبة لهاد المكونات كاملين غادي نضيف معاهم الزبيب اللي غادي يكون مرطب مسبقا، يعني مرطبه ليله كامله. من بعد ما غادي تضيفي هذاك الزبيب غادا تخلطي مزيان، وغادي يعطيك بحال الشكل ديال الكريمه اللي ممكن انك تحتفظي بها في الثلاجه حتى لمده ديال 3 ايام، ديريها يوميا. وبالنسبه للماسك الاول نبغي نقول لكم انكم كتضيفوا عليه الخميره ديال الخبز، والنتيجه ان شاء الله باذن الله من اول استعمال. بالنسبه للخدود، اليدين، الرجلين، كذلك الذراعين، اي بلاصه اللي ضعيفه ممكن انك تستعملي هذه الوصفه. وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديالنا، ما بقى لي الا نودعكم نشكركم على المتابعه.